كملي. غسلت البصلات انا، غسلتهم، ها شوفي المي دايما دموع. وقعتنا غدارة ومحتارة. فيها شيء اسود زي شكبر اسود، بتعرفوها بتكون البصل ممنوع. ليش هيك يا ريلاس؟ شايفتيني عايشة الاجواء؟ ليش قطعتيها للاغنية؟ خلصت. لا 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 يا حمادة هلال. ما هي شلت على غدرنا. على تيك توك شكلها مش على اليوتيوب. تيك توك. بحكي. خذي وحدة ثانية هون. يلا دعش الاجواء. يلا هسه دعش الاجواء لما نفرم. هذا مش عارف هذا طلع له فيلم. اعطيني اعطيني الفرام، اعطيني. الباب اللي بيتقفل ما بيرجع ينفتح، صح؟ ممنوع، قاعدة بحياتي، الباب اللي بسكره برجعش افتحه انا، مستحيل، لاني بسكره عن قناعة، ممنوع. يلا يا ليلى. هون في وحدة. بدي حمادة هلال انا. بلف الكاميرا عليك وتفرجيني شو بتعمل. جد اسلوب احلى احلى مش حافظ. دايما دمار التركي. يلا هاي مسلسل أغنية. تعالي هون، تعالي هون، عيش الأجواء جنبه. خذي خذي. لا بتطق. ضروري هسه نشوف نعيش اللحظة والأجواء. يلا، من الأول يلا. تألم تألم أيوه تألم. نزول نزول الأعماق. ثانية شو نطلع؟ ليندا اكلتيني على وجهي، تيجي وجهي. جرحونا وألمونا. ماكو ولا صاحب صاحب. ايوه ساعة ما شغلت هاي الأغنية ما دمعتش في البصل. بس دموع العين. بس كيف هدول؟ نعم. يلا بدك البصل. صبايا، بصور لقطة على اليوتيوب، بصور معكم لقطة تمام؟ فهسه راجعة على اليوتيوب. يلا نشوف هاي. كمل الفيديو. بتألم أنا. لا بحس هاي الأغاني بتذكرني بالشتاء. صح؟ صح؟ أنا بحب أجواء الشتاء. تعالوا يا جماعة، احنا عشنا اللحظة على الآخر. قالوا متهني من كتر الفرح بيغني، شوفوني قالوا متهني، قالوا عني. كمان جبت غيرناها. لا ما اليوم اليوم مزاجي مش حلو، فاجت هاي الأغاني على الوجع. يا عيني. فاهمة؟ ولا يا عين لا تبكي يا عين. يا عين بشجعك مشان لا تبكي يا عين. خلاص يلا باي دخلت انا. لازم تحكي لي ايش معنى بحبك؟ Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni لا هيك انت بتخربطيني، انا اول مرة حكيتها صح. Seni بسرعة. Okay. Seni seviyorum. Seni seviyorum. طب احكي على الطريقة. طب حكيتها صح. الكلمتين هذول. Seni seviyorum. ايوه هذول هن التنتين بخربطوني. يلا احكيهن عشان. Seni seviyorum. ها شايفة بحكي احكيها بسرعة. بحنية. بحنية بتطلعش مني. انا Seni seviyorum. شو معنى انا بالانجليزي بالتركي؟ نسيتيها؟ طب انت؟ بين سين او بين. مش عارف نسينا. طب نعم. نعم. Evet. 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 Nasılsın. ايش يعني هاي؟ والله العظيم شو الاخبار او كيف حالك؟ ماشي يلا باي. رجع صبايا لليوتيوب وبرجع. باي وصلنا لمرحلة التكبكب. تكبكب. كم ساعة؟ لسه بدري على الغدا. ماما تكبكب. كبكب. تمام. شوف ما احلى العجينة، شوفوا ما احلى العجينة. هاي اللحمة. تمام صورت لكم كل هاي التفاصيل على اليوتيوب. يعني ما اكبرهاش شوي الحبة، خلص هيك منيحة؟ لا هيك منيحة. شايفين ما احلاها؟ بدك تنامي ليلاس؟ روحي نامي. خلاص؟ ما بتتكسر ولا بتتفتفت، بتجنن. نعبيها ونسكر هيك. هيك. شو بدكم احلى من هيك؟ بعدين بحط عليها النشا، بحطها على جنب. قررت اعمل كبة بلبن، عجينتها بتختلف عن الكبة هاي، نفس العجينة البرغل بس ضفت لها لحمة بزيادة. شوفوا احلاها هيك صبايا. شوفوني وانا مشيكة. شو رأيكم؟ طب هيك شو رأيكم؟ حلو؟ صبايا روحنا، انبسطنا كتير، كيفنا، قعدنا تقريبا 40 دقيقة. جعانة أنا فما بدهم ياكلوا، فتعالوا ناكل سوا أنا وياكم صبايا. الكبة طلعت كتير زاكية بتشهي. أنا ما أكلتش من هديك الكبة إلا شوي قدام الفيديو، قرطة واحدة، فخفت تصير فيي زي هديك المرة. بس كبة اللبن بتشهي، ما ضلش أساسا، خلصت. هدول اللحمة والمكسرات، هي آخر حبة. ليلاس كيف كبة اللبن؟ شهي والله، حبيتها. جد؟ صحتين يا عمري. صبايا قرأت تعليق انكم سائلين هن هدول صواني ولا طناجر؟ لا هدول صواني بايركس، بس هيك بيكونوا عاليات ولهم غطاي. وسألتوني كم سعرهم كمان، قديش بدهم؟ 45 ولا 35؟ 35 اتوقع. بسم الله. الله، خفيفة جدا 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 كبة اللبن. الكبة المقلية شكلها بشهي ونفسي فيها، بس المشكلة خايف. طب في البان، استنى شوي. عدنا. يا ريت زدت كبة اللبن شوي. كم حبة عملت؟ 6 ولا 7؟ مش عارف. أنا كلت حبة وهي كمان حبة. خفيفة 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 جدا. وأهم شغلة إني ما أكلتها، بكليهاش أنا. العام كان عندنا عزومة ولا أول العام؟ لا العام عملنا إحنا عزومة بس كانت منسف. أول العام اللي عملت العزومة اللي كان فيها كبة مقلية وكبة بلبن. عملت صبايا كبة، كيفوا عليهم، بيحكوا لي كبة اللبن ما بتحطي معها رز. لا ما بحط معها رز، برغل. متعودين الناس عندنا هون يعملوها كبة اللبن بالرز. أنا كبة الرز لا ما جربتهاش، بعرفش أعملها أساسا. انا بعرف كبة اللبن اللي هي في البرغل. الحمد لله عاد كان جعبل سلطة، شبعت. سلطة ضل. حبيبتي تسلمي يا روحي، يسعد قلبك يا رب. شو بدنا نعمل؟ شو بدنا نعمل؟ ليلاس اللي بمسح فيه المكياج وينه؟ الكيس. غرفتك. لا بغرفتي مخلصتيه يا روحي قصدك. ما بستعملوش بالاصل. لا مستحيل تستعملوش ليلاس. كيف بستعمله؟ اللي قطن اللي بيجي مدور. عندك. بغرفتي انا؟ اه. لحقوا في مثل شو بحكي؟ لحق العيار لباب الدار. هذا نلحقه للعيار. مش كنت تحط ال toner فيهن؟ طيب هذا ايام قبل سنتين. هي. هذا الحكي. قبل سنتين ثلاثة بتحكي له هاي ال toner. بدي امسح المكياج. لا لا لا، وجهي ما بتحمل المكياج، يا دوب شوية مرطب وخلص، بس هالكمية هاي لا. هي لا علينا الليل، بكرة بطل نهار، خليك أنا لك. استنى شوي.